السلام عليكم خواتاتي، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اهلا بكم في قناتي وفي فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون احوالكم طيبة، واللي مريضه فيكم الله يشافيها ويعافيها ان شاء الله. الفيديو غادي نبدا لكم بمرجان بالمواعن، يا لاله المواعن اللي كنتسطاو عليهم كاملين. حاليا وليت انا مضروبة على شي حاجة سميتها المواعن، اي بلاصة فيها المواعن كتلقاني مخشيه فيها كنقلب فيها. صراحة شفت فيه des offres اللي هما زوينين وشي حاجة اللي هي زوينة وثمن شي شوية اللي هو ناقص. اجي قلت اجي اش غندير، اجي نصور لكم فيديو وكنشارك معكم اشنو شفت فيه. زعما صراحة ما خديت والو في هذا الفيديو هذا، mais بانوا لي شي حوايج اللي هما زوينين قلت نشاركهم معكم. كما شفتوا في اول فيديو، اول حاجة زعما ثارت الانتباه ديالي ديك الجبانيه اللي كبيرة تبارك الله، وهذاك الشكل ديالها صراحة زوينة، mais الثمن ديالها كان شوية طالع، هو 30 درهم وقيله. mais زعما شي حاجة اللي هماويه، زعما حطيتها فوق الطبلة شي حاجة اللي هماويه الصراحة. وهذوك الطبيصلات حتى هما اللي شاركت معكم من قبل، حتى من قبل هاد القريعات حتى هما فيهم وقيله شي 15 pièce وقيله، لا ما كنظن شي 15 pièce. وطبيصلات اللي هما زوينة، حتى الثمن اللي هو مناسب 200 وشي حاجة. المهم هادوك عجبوني بزاف صراحة. دزت هنايا القريعات، بانوا القريعات حتى هما ناقصين فيهم الثمن بالنسبة لهاد، تقدر ديري فيهم الزيت الماء اللي بغيتي. هاد الطبيصلات هادو حتى هما دايرين 5 دراهم، صراحة الشكل ديالهم زوين. غير هو كي ما جانيش ان الطبيصلات حتى فيه الماكلة ولا شي حاجة تقدمي فيه غير هكا dessert ولا شي حاجة. اما هاد الطبيصلات هادو كاع خلاص ديال الطرز الفازي، ديال الطرز الفاسي، غير هو الثمن ديالهم خيالي. هذا يطيح لك التبصير يبقى فيك 52 درهم، 72، 60 درهم. عرفتي اثمنه راه هما هذوك مشحرين. وهذا 149 درهم راه يبقى فيك، والله الا يبقى فيك. هذا تحطيه غير ديكور، ما تحطي فيه حتى شي حاجة. هنايا درنا لهاد الغلايات ديال كيقولوا لي كوكوط ديال القهوة، كنت باغاه الصراحة، mais جاني هاد الثمن شوية طالع بالنسبة لهاد la marque ديال طوغيس، هي صراحة معروفة، غير الثمينة ديالها شوية زايد. وهنا دزت لكم هاد الكويسات اللي دايرين 29 درهم. الناس اللي باغيين يشربوا شي قهيوه هكا، يعني تكوني جالسة مريحه وكتشرب شي كويسات هما هادوك. غير هو العيب ديالهم كما صورت معكم في الفيديو انهم كيتقشروا، هذا هو العيب ديالهم. وهنا من بعد دزت لكم هاد الكيسان اللي كندير فيهم الماء مع عصير. المهم كل واحد اش كيدير فيه، كيدير فيه الحليب، كل واش كيدير فيه. هادو الاثمنه ديالتهم عادية صراحة، 9 دراهم فاصلة شي حاجة. هادو الاثمنه ديالتهم في الاسواق كتلقاهم هذيك 10 دراهم فحال هكا، 11 درهم على حسب الشكل ديالو والكبر ديالو، mais زوينين عجبوني صراحة. هنايا دزت الغلايات، غادي يبان لكم هادشي كلشي دزت ليه، كلشي كان باغا ناخذو. شفت شحال الاثمنه، شحال داير اللي فيه شي ثمن مناسب كناخذ منه. زعما كنت نضرب طليله عليه باش نعرف الاثمنه شحال دايرين. الواحد يعني كتجربة عني انايا، من الاحسن الواحد ياخذ شي حاجة اللي هي qualité مزيانه، شي واخا تكون زايدة واحد 10 دراهم 20 درهم، mais تاخذي شي حاجة مزيانه احسن من انك تاخذي شي حاجة عيانه ومن بعد تدوزي بها واحد الشهر ولا شهرين وتجيك تخسر وتعاود تشري وحده اخرى. بالنسبة لهاد المقله هذه ديال البطاطا مقلية، صراحة ما qualité ديالتها ما زويناش، واخا دايرين فيها زعما promotion، mais qualité ديالتها ماشي شي حاجة. كاينه هاد شنو هما les bols ولا شنو نقولوا لهم، حنا غادي نديروهم سطوله ولا شنو، بانيوات. هادو دايرين 44 درهم، هو ال qualité ديالتهم زوينة، غير هما شوية غالية، 44 درهم غالية عليهم حيت لاعبين زعما على ال design وال couleur وداك الشيء، mais 44 درهم بزاف بزاف عليهم. هنا دزت لكم هادو اللي كيستفوا فيهم القراعي ديال الماء المناضه وداك الشيء، زعما في الثلاجة بغيت تحطيهم تستفيهم مستفين، كشكل هما زوينين، mais الثمن شوية جاني شوية غالي 45 درهم. وحاجه اخرى اللي ما زويناش فيهم هو ال qualité ديال الزاج، صراحة qualité عيانه. غادي نوريكم وحده من هادو، مشقة، يعني une fois طيح ليك ولا شي حاجة غادي تطرطق ديك الساعة. هانتوما هذيك مشقة، يعني هذه راه ما زعما محطوطة غير هنا ومشقة. عاوتاني دزت لكم من هادو، هاد les bols هادو زعما دايرينهم على حساب اللي بغيتي تخلطي فيهم شي حاجة هكا ديال salade ولا شي حاجة، mais جاوني زعما شي حاجة اللي هي زايدة، ما عرفتش. حتى ال qualité ديال الدجاج ديالهم حتى هما نفس ديال الاخرين، حتى الثمن ديالهم اللي هو غالي، يعني 69 درهم على هادو شوية غاليين. هادو صراحة هادو زوينين، هادو الثمنه ديالتهم هما زعما يستاهلوا الثمن ديالهم. غتلقاو في الفيديو بلي شي article اللي وريتهم لكم فيهم الاثمنه. الصراحة ما كنلقاش فيهم الاثمنه، حتى كنصورهم وكلشي كنلقى ما فيهم الاثمنه لا والو. هاد المرجان صراحة ما كيعجبنيش حيت ما كتلقاش كلشي، يعني ما فيهش الاثمنه بزاف actualisés. هذا مرجان ديال كاليفورنيا ديال كازا. المهم كاين شي حوايج حتى صورتهم حتى كنلقى الاثمنه ديالتهم ماشي هي هذيك ديالهم. هنا من بعد دزت هاد شنو هذا كاس، غادي نقولوا ليه كاس بغطيتو كتصفي فيه داك الشيء، هو ال qualité ديالته زوينة، غير هو الثمن ديالو شوية قاصح 99 درهم. هذيك كتقشر البطاطا والحامض، صراحة ما عرفتش واش efficace نيت كتقشر ولا لا. انا من بعد زدت لهادو دايرينهم بحال ديال الفخار، mais كتحطو décoration صافي، دايرين 29 درهم. الشكل ديالهم حتى هو زوين، كان هاد الحمرين حتى هما، الا بغيتي تدخلي ديري فيهم كغاطان ولا شي حاجة في الفران حتى هما راه صحاح وزوينين. راه اي حاجة كنصور لكم حتى الثمن ديالها. هنايا جيت لهادو ديال البيتزا، شنو هما هادو؟ لاطات زعما ديال البيتزا. المهم هاد كتاخدي 3 وحده gratuite. زوينين بالنسبة للبيتزا هكا كيجيو زوينين، غير هما راه خفاف ما تقاش بزاف. وراه هاد زاد الخديات هو كشكل هما زوينين، الثمن ديالهم خيالي 149 درهم، غير هو ما عامرينش بزاف، يعني تقدر تكي عليهم مرة ولا جوج صافي كيتفشوا. كاين هادو ب 30 درهم. المهم هادشي اللي كاين هنا اللي بان يعجبني وصورته لكم، هذا ديال الكراسة مزيانين كيحافظوا عليهم، كيحيدوا حتى ما توسخوش لك بالنسبة للكراسه ديال الثوب وداكشي. من بعد ما كملت من مرجان رجعت لاله مولاتي للدار باش نوجد شنو غادي ناكل. شنو قلت غادي ندير؟ غادي ندير غير ال goûter، منها عشاء منها كلشي، حيت ما صافي اصلا ديك الساعة وصل فات الحال، يعني يلا الواحد يدير ال goûter مزيانه والله يجعل البركة، واحد يخلي واحد خلى راحة لنفسه واحد شوية. الطياب والشقه ما كيتقاداش والله ما كيتقادا. اللهم الواحد كل ما زعما قدرتي انك تنقصي عليك شوية التماره كل ما احسن. يعني انا كندير هكا، كنقول نهار كنطيب فيه شي طياب اللي كنوقف فيه في الكوزينة ساعة ساعتين 3 سوايع، والنهار الثاني كنرتاح كندير اي حاجة اللي كانت كنديرها كنطيبها كنحطها وصافي، الله يجعل البركة. يلا ترتاحي شوية بنادم، الله يكون في العوان. كتجي خصوصا المراة اللي كتكون خدامه، يعني الله يكون في العوان، كتجي من تماره عيانه وكتدخلي عاوتاني الكوزينة، راه زعما الصراحة باز زعما الصراحة. يعني هاد المدة انا اللي قصيرة اللي جربت هاد الشيء صراحة شوية قاصحة بالنسبة للمراة اللي خدامه وعندها وليدات وشحال من حاجة، زعما الصراحة شابو ليك والله الا شابو ليك. المهم انا كنحاول كي درت من بعد من درت ال goûter وداكشي كنحاول نشطاب وداكشي غير باش الغد عليه منين نفيق لقى الدار مجموعة ومقاده، ما فياش اللي فيق الصباح ويبدا يجمع ويقاد ويغسل ويدير هنا ويدير هنا. المهم كنحاول ندير شي حاجة خفيفة هكا، نجمع اللي خاصو اللي كيبان ليا خاصو يتجمع كنجمعو. ومن بعد يا لاله مولاتي دزنا لهاد المواعن اللي ما كيتقاداوش الصراحة. اليوم راه شوية راه ما عنديش موالفه، كتكون ديك الكوزينة كتكون مسرحه مواعن ما كنعرفهمش منين كيجيو صراحة. كانت يلا دابا بديت كنفكر هاد القضية ديال ان بنادم يشري lave-vaisselle باش كتهناي من المواعن، غسيل تاع المواعن وشحال من حاجة. mais هاد الفكرة دايرها في راسي وباغا ان شاء الله ناخذها، خاصني غير زعما نجمع عليها ان شاء الله فليساتها وغادي ناخذها باش نتهنى من المواعن، حيت ماشي ديما كيكون مواعن قلال، بعض المرات كيكونوا مواعن كثر ما كتلقاي لهم حل. المهم انا كي قلت لكم كنحاول انني نقاد اللي خاصو يتقاد باش الغد عليه نفيق مرتاحة. يلا تفطري على خاطرك، توجدي حويجاتك باش تمشي للخدمة، ومنين ترجعي من الخدمة تا تلقاي الدار مجموعة وكلشي مجموع. غادي نقول لكم بقاو معايا حتى الاخر تاع الفيديو ونعاود نرجع معاكم عاوتاني. وهنا غادي نسالي الفيديو ديالي تاع اليوم، فيديو كان خفيف ظريف صراحة. الفيديو كنت بغيت نشارك معكم داكشي اللي شفت في مرجان اكثر من انني بغيت نشارك معكم كروتين اليوم، حيت ما درتش شي حاجة اللي هي كثيرة. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم مع الفيديو اللي حطيت قبل، كنشكركم بزاف بزاف اللي خطيكم عليا. كنتمنى تهلاو في ريوسكم بزاف، خليتكم على خير وبخير. كنقول لكم تصبحوا على خير الا كنتو كتفرجوا فيا في الليل ولا كنتو في الصباح. الله يعاونكم ويسر لكم امركم يا سيدي ربي. بسلامه عليكم وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف. بسلامه.